تبدأ المباراة في المدرجات في ملعب جاسم بن حمد. لوحة فنية خالدة جميلة في غاية الروعة. كان أول مجموعة نادي الهلال، فهذه يعني مواجهة سعودية قادمة ما بين الزعيم السعودي ونادي الفتح في دور طوله. ما في حد يطول الشلهوب على مستوى الألقاب، يجلس وحيدا في هذا عينك على عبد الله عطيف. ما الذي يفعله عبد الله عطيف؟ وتاتي الكره الامام ومحاوله للهلال، وهذه كره جميله كانت ولا زال. قطري في الدور 16. هذه كره تلعب الان، هذه ميليسي جميله كانت وللامام، وهذه خطيره، فرصه للامام وفرصه جول. نعم نيكولا ميليسي، بدات من العابد ثم نفس اللاعب ثم عمر خريبين، تابعها نواف العابد، والمتابعة كانت الأخيرة من ميليسي. يأتي الآن ويسجل في الكرة الماضية. المتابعة كانت عمر باري، قدم ما يمكن أن دولة قطر ستحتضن نهائيات كأس العالم القادمة، وبالتالي هو ملعب جديد الآن يبنى طبعا بصورة لا شك أنها هي منتظرة إن شاء الله. الهلال يتقدم ميليسي ويأتي بكرة لنواف العابد. لا شك الهدف في كثير من الفوائد لهدف في كرة القدم هذا طبعا والكرة بعد ذلك باتجاه نواف العابد، لكن يفقدها او سلمان الفرج عفوا. ارضى كرة الى ضربة ركنية للهلال عالية وللامام، وصلت الان في الجهة الاخرى لفريق نادي الهلال عالية وللامام. هذه خطيرة، الله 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 الله. الهلال متألقين في مباراة هذا المساء. هذه كرة كانت ولا زالت خطيرة، الله الله. شوف نواف العابد، سالم الدوسري، عمر الخريبين، وبعد ذلك الكرة في المكان السهل لميليسي. ميليسي على طريقة ميسي يأتي بالهدف الثالث الآن، رهيب بالفعل. وبعد ذلك يعود الهلال لنادي فريق نادي الريان في اللحظات الماضية، لأن سيرجيو لها من مباراة ويا لها من تحولات ويا لها من ما يهم من هي الإدارة. ما يهم أولا وأخيرا هو الرغبة الجماعية في من عمر هذه المباراة. مرت الآن الدقيقة الثالثة، وبالتالي هنا ميليسي الآن يتقدم.